زيد غلط ليا مع الماء. تغلطك مع الماء. غلط ليا مع الماء. كبيتيه. كبيتو عليا. مازال الخير في الاطباء ديال المغرب بوحفره. ولاد عمر جامع. ولاد عمر. دوار ولد اولاد عمر بوحفره، نواحي مدينة برشيد. حنا جينا عند خونا عبد الرحمن. خونا عبد الرحمن ما غاديش نقول لكم تحرق، ما غاديش نقول لكم حرق راسو بالغلط، قدر الله ما شاء فعل. الله سيد المقاطع. شنو المقاطع؟ كيفاش درتي المقاطع؟ دابا هنا في الحفرة انا زيد غلط ليا مع الماء. تغلطك مع الماء. غلط ليا مع الماء. كبيتيه. كبيتو عليا، كبيتو عليا صافي. اللي وقع وقع. لو وقع المكاتب كتوقع صافي، كبيتو عليا. الطلب ديالك خويا عبد الرحمن؟ طلبية جميل. عملية جميل. جميل. خويا عبد الرحمن كيتوجه للاطباء اولا، للناس الخير، المسؤولين، لوزير الصحة، انا نشوف من حاله. خويا عبد الرحمن باقي صغير، باقي واحد الشاب اللي يلاه بدا الحياة، واحد الشاب اللي بقى الحياة قدامه. الاطباء اولا، اطباء، ناس التجميل، الناس اللي كنتيقوا فيهم، الناس اللي كيبغيو الخير. اللي شاف خويا عبد الرحمن، الرقم ديال خويا عبد الرحمن راه غنحطوه تحت الفيديو، الرقم والعنوان، بغيتكم تواصلوا معاه، بغيتكم تفرحوه، بغيتكم تبينوا لخونا عبد الرحمن انه مازال الخير، مازال الخير في المغرب، مازال الخير في الاطباء ديال المغرب، مازال في الخير انه شي اطباء، شي طبيب في قلبه الرحمة انه يتكلف بخويا عبد الرحمن. ما باغي لا باغي جميل صافي، باغي الفلوس لا والو. باغي شي طبيب. باغي شي قلبه طبيب الرحمة. فيه الرحمة وفيه شي حاجة. كنظن الرسالة ديال خويا عبد الرحمن وصلات. اللي يقدر يعاون طبعا خويا عبد الرحمن ما يتخلاش عليه، شاب محتاج للمساعدة. اللي ما يقدرش يساعد كما العادة غير partager الفيديو.